السلام عليكم ورحمة الله، كيف دايرين خوتي وخواتاتي؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا دائما في احسن الاحوال. شكرا بزاف الناس اللي دخلوا عندي جدادين، شكرا على الدعم ديالكم. مرحبا بكم عند عائلتي المتواضعة. والناس اللي قدامين راكم داركم، مرحبا بكم في اي وقت. المهم اللي اول مره غيشوف هذا الفيديو ما يبخلش عليا باللايك واشتراك وتعليق زوين وفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. المهم اليوم ان شاء الله غنبارطاجي معكم بحر مدينه بوزنيقة اللي جميل بزاف وزوين. شاهدوا معايا الفيديو حتى الاخير. وهنايا فاش كتكون هابط البحر في طريق البحر كيتباع هادشي. كاين شومبرير، العاب ديال الدراري الصغار، لا بيسين، كما تشوفوا شرطة العومان، كلشي كل ما يخص البحر. يعني لا بغيتي شي حاجه تاخدها وانت نازل البحر. خليه الازرق وعلام لا يزور هذا كوالو لي
صورت لكم البحر من الجهه اللي حدا القصبه. صراحه راه واعر. انا ديك السيمانه اللي فاتت كنت في البحر ديال الرباط اللي كنت ديجا صورت لكم الفيديو ديالو، لكن اش نقول لكم، بحر بوزنيقة راه كيجيني انا احسن بحر في المغرب. راه غزال ونقي، شوفوا معايا البحر شحال زوين وهذا عادي شنو، راه عامر ما تخيلوش شحال عامر. راه تيجيو له الناس بزاف منين ومنين. راه ما شاء الله بحر زوين ونقي، وسبحان الله كاين هو بحر واحد وفيه واحد الجهه مسمينها لا بيسين، هذيك خاصه بالوليدات الصغار، يعني تخلي ولدك ولا بنتك يعوم وانتي ما خايفاش عليه كاع بالمره. ما شاء الله شوفوا معايا بحر ما شاء الله.